صحتي بالدنيا. صحتي بالدنيا. رجعنا مع بعضنا في صحتي بالدنيا مع الدكتور محمد خليف، نواصلوا حديثنا في موضوعنا لليوم، نزلات البرد والزكام والسعال. في فقرتنا الثانية نحكي ونسأل الدكتور ماذا تقول الأبحاث العلمية المحايدة في بعض الإجراءات الوقائية. إذا نستأنف الحديث عن هذا الموضوع، وتكون إن شاء الله الفقرة الثالثة والأخيرة نتناول فيها العلاجات الطبيعية. لكن في هذه الفقرة سوف نبين لماذا تنتشر مثل هذه الأمراض في هذه الظروف بالذات. الهواء الجاف اللي هو في الشتاء مش في الصيف، الهواء في الشتاء يكون جافا أكثر منه في الصيف، رغم أن الدنيا سخونة في الصيف، ولكن لا لشيء لأنها كل شيء يتبخر في الصيف، فإذا مش تلقى دائما الهواء أرطب منه في الشتاء، لأنه ما ثمش تبخر. فالهواء الرطب اللي هو في الصيف وإلا في المناطق الاستوائية لأنها دائما سخونة، هناك تكثف لجزيئات الماء اللي موجود في الهباء الجوي. نعرفوا الهواء أو الجو متاع الكرة الأرضية فيه الأزوت وفيه الأكسجين، ولكن فيه كذلك ذرات صغيرة من بعض معادن أخرى، ولكن فيها كذلك ذرات من الماء. طيب في الهواء في الشتاء يكون إذن الجو جافا، ومما يجعل إذن الجزيئات البسيطة جدا تسبح بحكم اللي هو جاف، فهي إذن هي قليلة الحجم، مش كما في الصيف تنزل بحكم اللي هي أرزن أثقل يعني. فإذن في الشتاء تكون إذن أخف بحكم اللي حجمها ضئيل جدا جدا، فتكون إذن تسبح كأنها تسبح في فلك ولا في فراغات معناه. فإذن بقاء الفيروسات مش تلتصق بتلك الجزيئات البسيطة جدا، تلقاها معلقة بتلك الجزيئات البسيطة جدا والدقيقة جدا في الهواء، ما تسقطش، فإذا تلقاها تسبح كما ذكرنا معها تلك الجزيئات اللي موجودة في الهباء الجوي، نظرا لضعف الوزن متاع الجزيئات اللي تكون منتشرة أكثر كما ذكرنا في الشتاء بحكم الجو الجاف. في الأجواء حيث يكون الهواء راكدا في المنازل أو في المباني مش تلقى الفيروسات أكثر هناك، ما هوش كما مش تخرج البرة في الهواء البرة، على خاطر في الهواء البرة مش تلقى فما حركة متاع هواء على الأقل، فتتوزع وتنتشر تلك الجزيئات، مش كما اللي في مغلق في الشتاء، فمش تكون إذن هواء راكد وتكون الفيروسات كثيفة يعني في المناطق المغلقة. الجزيئات هذه الدقيقة كما ذكرنا مش تولي هي بطبيعتها يعني تشكل جزءا من المائع الهوائي. مائع يعني حاجة مائعة يعني سائل مثل كأي سائل، فتسبح كما ذكرنا بكل حرية، وحين يستنشق الإنسان مش تدخل هك الجزيئات هذيك اللي تحمل كذلك الفيروس معها إلى أعماق الرئتين، فيصاب الإنسان إذن بالمرض. ولكن في الأثناء راه ثم مصافي مش مصفات بركة من الأنف إلى الغدد اللمفاوية إلى المخاط، هذه كلها هي مصافي كما ذكرنا، إذا مش مصفات واحدة، هذيك جعلها ربنا سبحانه وتعالى هي وسيلة من وسائل الصد والتصدي للفيروسات وكل ما هي أجسام غريبة. كذلك من اللي يزيد طين بلة كما يقال التدفئة الشتوية، لأنه التدفئة هذيك مش تجفف زاد كذلك الهواء الداخلي، فتصبح إذن هي بيئة مثالية لتكثيف وتشبع الهواء بالفيروسات، بحكم اللي كما ذكرنا الجو جاف، فيسهل بقاء تلك الفيروسات تسبح مش تنزل بحكم ثقلها في الميزان. فالرطوبة في الأصل هي حاجز طبيعي محبذة، يعني الرطوبة هي حاجز طبيعي لأنه تجعل هكا الجزيئات البسيطة جدا تسقط بحكم مش تتآلف
تتألف يعني في جزيئات أكبر شوية مما يثقل ميزانها فتسقط إذن على الأرض، فهذاك علاش تختفي الأوبئة في الصيف مش كما في الشتاء. فالخطر الحقيقي هو في الأصل في مثل هذه انتشار هذه الأمراض هو في الحقيقة هو الهواء الجاف الراكد الداخلي خاصة. فتبقى إذن كما ذكرنا لفترة طويلة تلك الفيروسات تسبح في الهواء، عكس البيئات المفتوحة أو جيدة التهوية. فالخطر الأكبر إذن في أن هذه الأمراض تنتقل عبر تلك الجزيئات في الهواء الجوي الدقيقة جدا وليس عبر القطيرات الكبيرة. فهذه الجزيئات تصبح جزءا كما ذكرنا من ماء الهواء، وفي البيئات لا يتحرك فيها الهواء كما ذكرنا في بيوت مغلقة وإلا في مباني ليس فيها إذن تغيير الهواء، هواء راكد يعني، تظل هذه الجزيئات محملة بالفيروس وتصيب كل إنسان إذن مش يستنشقها. فغياب تجدد الهواء في الشتاء مع التدفئة ومع غلق النوافذ فالهواء يصبح راكد وتصبح البيت أو الغرفة كأنها خزان للفيروس، وبحكم لا وجود لتيارات إذن هوائية فلا تتشتت تلك الفيروسات ولا تلك الجزيئات، فتصبح إذن كأنها خزان للفيروسات. فيصبح حين ذاك الوجود بالخارج أقل خطرا من البقاء في البيت، لأن وجود الرياح في الخارج وتيارات الهواء تمنع ركود الجزئيات، وذاك علاش من الأفضل في الشتاء تغيير الهواء يعني تهوية البيوت كما ذكرنا في الحلقة الماضية. مش أنه كي نغلقوا البيوت ونبقوا في بيوتنا مش نمرضوا، بالعكس هكا اللي يبقوا هم اللي مش يمرضوا بحكم أن الهواء لا يتجدد ولا يتغير. واضح دكتور. كنا نحكي توا على الفائدة متاع غسل اليدين. غسل اليدين هي طبيعي يعني شيء طبيعي يعني فطري في البشرية من قبل يعني، لكن هل تفيد في مثل هذه الحالات؟ هذا هو السؤال في الأصل. هل غسل اليدين يفيد في الوقاية من أمراض التنفسية أم لا؟ وهذا السؤال اللي الإجابة متاعه واضحة، لا. غسل اليدين لا يفيد في مواجهة الفيروسات التنفسية، فلا وجود لعدوى عبر التلامس من سطح إلى سطح، مش نمس مائدة أو نمس الكوبة متاع الباب ولا لا وجود لمثل تلك العدوى بالنسبة للفيروسات التنفسية. فكما ذكرنا منذ حين إذن الفيروسات التنفسية تنتشر عبر جزيئات الهواء الجوي الدقيقة جدا، فهي معلقة في الهواء وتملأ كامل حجم الغرفة. فغسل اليدين إذن هو إجراء وقائي صحيح، لكن لأمراض أخرى، مثلا إنسان يشتغل في مواد سامة وإلا في مياه عفنة وإلا، هنا مش يقي نفسه هو من بعض الجراثيم الأخرى التي تنتقل عن طريق الجهاز الهضمي، أما عن طريق الجهاز التنفسي فلا علاقة تماما. فغسل إذن اليدين المتكرر واستعمال ما يسمى بالجال المعقم هو في الحقيقة عبث. واضح دكتور. توا كي باش نحكيو على الكمامة اللي تبعتنا من كورونا، من أيامات الكورونا احنا نسمع انك تقرب منا تلبس الكمامة، منا عندك هكا كحة تلبس الكمامة والكل. توا كي نحكيو هل ثبت علميا أن الكمامة تعقي من الإصابة؟ هو موضوع في الحقيقة حساس، وهنا نحب ننبه المستمعين والمستمعات إلى أنه ما هوش كل ما يكون منتشرا في وسائل التواصل الاجتماعي أو في وسائل الإعلام بصفة عامة صحيح. فالانتشار متاع أي معلومة مش معناها مدى انتشارها مش دليل على مدى صحتها. ذكرنا قبل، مش نزيد نذكر بمثال مثلا نظرية داروين.
هي توا تعتبر نظرية وقد نفاها العلم بتقدمه يعني، وذكرناها أنه هك البيولوجي موليكولير يعني البيولوجيا الجزيئية والبيجينيتيك اللي هي ما فوق الوراثة بكلها انفاتها وحطمتها نظرية داروين، ورغم ذلك ما زالت تدرس في مدارسنا مع الأسف. فإذا مش وجودها في برامج التعليم معناها اللي هي صحيحة. فنقيس على ذلك كثير من المعلومات اللي عفى عنها الزمن، ولكن رغم ذلك ما زالت متداولة بين الناس وكأنها حقيقة علمية لا نقاش فيها. ومثال ذلك الكمامة. فما سأقوله ليس مجرد رأي، بل هو يعني نعتمد على دراسات علمية ثابتة. أما اللي يبحث يلقى، أما اللي ما يبحثش ويبقى دائما يتلقى المعلومة من مصادر ولو في الظاهرة اللي هي مصادر موثوقة، ولكن قد يكون اللي أعطى المعلومة هذيك لم تصله المعلومة الصحيحة أو ما يصحح تلك المعلومات الخاطئة. نزيد نذكر مثال ما دام عندنا شوية وقت. كنا نقرأ في سن آنية كي قرينا في كلية الطب، قرينا اللي قرح المعدة سببه هو الإفراز العالي للحموضة المعدية. فكان العلاج آنذاك جراحي قرح المعدة، ما يسمى بهاش في اس، الفي هاش اس عفوا، الفي هاش اس الفاغوتومي ايبر سيلكتيف، اللي في الطب تو ربما يفهم كلامي. فاغوتومي ايبر سيلكتيف يعني كانت بيدي كنت وقتها مازلت في التربص، كنت نحضر في عمليات جراحية في هذا الموضوع هذايا. اللي عنده قرح يمشيوا للمعدة، العصب نتاع المعدة يقصوا بدعوى أنه باش ما نخليوش الإفرازات الحامضية تتقوى في المعدة وتتسبب في القرح. وتقدم العلم وتبين أنه هذا لا أصل له والانطلاق خاطئ، وما عادش الجراحة في القرح، يعطيه بعض مضادات وبعض أدوية وينتهي الموضوع. بل كان أحيانا يعني يعطيه بعض حقن عضلية يعني في المخروقة أوكسيفيريسكوربون، ما زلت نتفكر اسمها أوكسيفيريسكوربون، حقنة يوميا مدة أسبوعين عفوا، مدة 14 يوم، على أساس أنه هذه باش تقي من أو تعالج القرحة المعدية. على كل هذا كمثال يعني باش تبين اللي ماهوش كل ما قريناه إلى يومنا هذا ما زال صحيح، لا، تقدم العلم وتبين خطأ تلك. هذاك حد الوسائل متاع البحث والعلم هذاك شو وصل له، وتقدم العلم. على كل حال فيما يخص الكمامة، الهواء اللي نحن قدامنا ونستنشقوه هو يتسرب ويخرج من أي مسلك. نشوفه مثلا اللي يلبس كمامة، وخاصة في الشتاء يظهر أكثر، اللي يبدأ يلبس نظارات مش تولي فوقها ضبابة. هو لابس الكمامة علاش؟ خاطر البخار اللي مش يخرج يلقى الهواء، يلقى حاجز قدامه في الكمامة، مش يلقى المسلك الأسهل هو النوافذ إن صح التعبير اللي بين الكمامة وبين الجلدة ومن أسفل الذقن وإلا من الجانبين يخرج الهواء من غادي، وهذاك علاش تتكون الضبابة في النظارات. فهذاك دلالة على أنه راه الهواء يخرج من أي مسلك، مش كان من الكمامة. فاللي مش يظن نفسه أنه باش يحمي نفسه أو باش يحمي غيره راه يتوهم ذلك. يهرب إذن الهواء من أي فتحة اللي يلقاها أسهل كأي سائل، ما معنى مش يلقى حاجز قدامه ويمشي يميل على جنب الآخر أو على جنب الآخر باش يخرج الهواء كيف. فهو إذن يسلك المسلك السهل. فالمشكلة ليست في مسام الكمامة في الحقيقة، هي بل بوجود فتحات وفراغات أكبر، مما يجعل إذن عملية التصفية والترشيح هذه هي عملية غير ذات جدوى. فحتى عمليا من الناحية الفيزيائية مستحيل باش الكمامة تكون يعني حاجز تام لمنع تسرب الفيروسات. هذا إذا كان هذا هو الهدف من ذلك، لأنه فما تجاعيد، فما عيوب جلدية، فهذاك كلها مساحات هي فارغة يدور الهواء من خلالها.
حتى في الشتاء نشوف وقت اللي الانسان يبدا في الشتاء، خاصه تبدا بارد برشا في المناطق خاصه الشماليه، تلقاه يبدا يتنفس، يخرج هيك البخار من فمه، يبدا هذاك اذا مش يخرج بحكم في الشتاء، خاطر روه هيك البخار هذاك، فاذا مش يخرج من حتى في الاجناب، حتى كي يبدا لابسها الكمامه ولا يلبس الكشكول ولا غيره، مش يخرج الهواء اذا من الجوانب. ثم هناك حركه دائمه، لانه الانسان مش يبدا يتحرك على اليمين على اليسار، مش يتكلم، مش يحرك جداقه فاذا هذا الكل يخلي دائما هك الكمامه هذيك مش تتحرك، وما هيش مش تكون اذا حاجز فعلي يعني عمليا. فهناك فجوات اذا مستمره. ثم هي بيدها الكمامه الماده نتاعها هي تتآكل، هي تتمدد وتتلاشى مع طول الوقت مع الاستخدام، فالمسام هذيك سوف تتوسع وتولي المناطق مضاعفة يعني في ناحية الحجم تاعها، ويسهل إذن خروج الفيروسات إذا كان فعلا هو يدعي أنهم مش تحميهم من تلك الإصابات. إذن ما هي أخطار الكمامة خاصة عند الأطفال؟ ذكرنا بعض ملاحظات حول الكمامة. إذن نبه اللي البشرية عاشت عشرات من القرون ومئات من القرون بدون كمامات، إذن ما احتاجتش إلى كمامة باش ما تمرضش. اختار الكمامة كثيرة الحقيقة، فهي تؤدي إلى مشاكل، أو لا مشاكل جلدية، مثلا التهابات على سطح الجلدة، تحسس، تفاقم حب الشباب، صداع، تراكم ثاني أكسيد الكربون لأنه مش يرجع يستنشقه هو بيده، فمثل الفضلات الإنسان عنده مخارج باش تخرج الفضلات، البول أو البراز أو الغائط يلزم يخرجها، كيف ثاني أكسيد الكربون يلزم يخرجه، وكأنه الإنسان مش يحتفظ بتلك الفضلات يرجعها إلى بدنه، هذا إذن سم قاعد هو يستنشق فيه يرجع فيه. ارتفاع ضغط الدم، وهنا مش نروي قصة واقعية، يعني أحد الزملاء من الممرضين أثناء ما يسمى بالكورونا كان نشاهده يلبس في الشارع في أي مكان دائما كان يلبس الكمامة. أحد في صباح أحد الأيام قال لي راني البارح طلع لي ضغط الدم عمرها ولا صارت لي، ومشيت للاستعجالي وقصوا لي ويلقوه مرتفع، ولا يعملوا لي في الدواء وعملوا لي رو تحاليل ما يلقوا حتى شيء. وشاء الله سبحانه وتعالى أنه كنت أنا حدا بيته، وفي بيته عامل المضخة متاع الماء، وكان يسكن في العلوي، فأثناء حديثي اشتغلت المضخة متاع الماء، قلت شفت الفوق ندري شكون في العلوي متاعك راهو حل الماء وما ارتفعش الضغط، فإذا هاك الآلة اللي مش ترفع الضغط هي اللي المضخة هذيك خدمت باش توصل الماء الفوق. انت مخك حاجته بالاكسجين وانت حارم مخك بك الكمامه هذيك، فالقلب رفع الضغط باش يوصل الاكسجين لمخك. بهت مسكين، ومن نهارتها ما عادش يلبسها الكمامه، وفعلا ما عادش عنده ضغط دم. هذه معناها حاجه بسيطه يعني، هذه نرى فيها يعني. حتى من تجربتي الشخصيه في اثناء كما ذكرت ما يسمى بالكورونا ما لبستش يعني كمامه، وما لبستهاش بالكل، وبرشا الناس اللي قاعدين هكا يستغربوا كيفاش، نقول لهم هاني أنا طبيب، ونطبص على الطفل اللي هو مريض يكح في وجهي ويعطس في وجهي، ولا لبست كمامه ولا مرضت الحمد لله، يعني عارف عندي مناعه الحمد لله، ونعرف اللي هذيك اجراءات ماهيش مفيده، بالعكس. فتعتبر إذن الكمامة من جانب آخر هي عش للميكروبات، لأنه بعد ساعتين، يعني هذه بالتجارب العلمية وموجودة راهي في اليوتيوب، اللي يحب يلوج يلقى ثم باحثة إسبانية على كل حال موجودة، يعني هي بيدها ورات معناها كيفاش الكمامة بيدها بعد معناها مشات حلتها وزرعتها، يعني ما يسمى بالبويون بوات دو بتري هذيك اللي يسموها مش يزرعوا فيها الجراثيم، كيفاش المات كثير من الجراثيم. فإذا الكمامة هي بيدها مش تولي عش الميكروبات، مش تولي كما يسمى بالفرنسوية بويون دو كولتور، يعني إذن هي مرق باش تربي الجراثيم بعد ساعتين من استعمالها. ثم بالنسبة خاصة للطفل فهي تعيق تطور الطفل اللغوي، لأنه ما هوش مش يشاهد اللي مش يدرسوا اللي
حركة الشفتين وحركة اللسان في النطق، كيف ينطق حرف الراء أو الباء أو غير ذلك، فهذا إذن إعاقة. ثم مش يولي يقوم بمجهود باش يبلغ صوته، فإذا هذا مش يتعب الحبال الصوتية. ثم حتى آثار نفسية، يعني هناك قلق وهناك توتر، هناك ترهيب الطفل من التواصل الاجتماعي مع أقرانه ولا مع أهليه، على أساس أنه الخوف من العدوى باش يعدي نفسه أو باش يعدي غيره، وهناك وهم متاع أمان أنه أنا هنا لاباس، إذا يعني مش نمرض. ثم صور باش نبينوهم. الصورة الأولى تبين حجم الفيروس. الفيروس حجمه 20 نانومتر. ايش معنى نانو يعني نف باللاتينية، يعني هو جزء من مليار جزء من المتر، يعني 9 أصفار. نانو 9 يعني 9 أصفار، إذن تحط واحد وتحط 9 أصفار بعدها، هذاك متر واحد وتقسمه على مليار، مش تاخذ 20 جزء من مليار. هذاك هو الفيروس. فما 200 نانومتر وفما 20 نانومتر، بينما هك المسامة متاع الكمامة 3000 نانومتر. إذن تصور إذا كان فيروس حجمه 20 نانومتر والأخرى الحجم متاعها الجانب يعني متاعها برك 3000 نانومتر، يعني آلاف تتعدى من الفيروسات حسب الحجم بالطبيعة. إذن عبث كما ذكرنا. ثم فما أبحاث قاموا بها في عند الممرضين والممرضات في المستشفى ذيك في فرنسا، أنه تبين أنه بعد ساعة من استعمال الأكمامة هناك يعني يشتكيوا الممرضين والممرضات من صداع، هناك نقص في حدة النظر، وهناك ارتفاع في نسبة ثاني أكسيد الكربون، وارتفاع في سرعة التنفس. هذه بعض أخطار الكمامة بصفة عامة. وهناك في الأخير بالنسبة للصور هناك دراسات، هي مش دراسة برك، نشوفوا بعض أمثلة منهم، بعض 3 دراسات هذيك عندها فوق 20 سنة. رايك الدراسات هذيك تبين اللي مثلا في بيت العمليات الجراحية، في البيت العملية الجراحية متاع القصدرة اللي مش يدخلوا، إذا الأنبوب أو السلك يدخلوه حتى للقلب يعني عن طريق العروق والأوردة، ربما باش يوسعوا أو باش يسرحوا بعض عروق اللي لاصقة في القلب اللي تغذي القلب، فما لبسوش كمامات. فما فرق لبست وفما فرق ما لبسوش، ولم يجدوا فرقا بين من لبس ومن لم يلبس بالنسبة للمريض، لا أصيب بآفات ولا غيرها. هذه تقريبا جملة أو بصفة عامة. هو كان الحديث راهو يطول جدا على الكمامات، ولكن هذه بعجالة حبيت نبين حقائق لبس الكمامات وما مدى نجاعتها فعلا أو خطرها. واضح دكتور. نخرج فصل صغير ونرجع في الفقرة الأخرانية. يا حبيب مامي وروح مامي.